السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالجميع في قناة نربي ولادي. كنتمنى يلقاكم الفيديو بصحة جيدة وتكونوا مقاومين لهاد الموجة الصقيع والبرد اللي كاينه هاد الايام، الله يرحمنا. وفي هذا الاطار قلت غادي نقترح عليكم واحد جوج الوصفات كيفيدونا بصراحه بزاف هاد الايام ديال البرد. عندهم واحد الميزه وقائيه وحتى علاجيه من نزلات البرد ومجموعه من الاعراض الصحيه اللي ممكن تظهر في هذا الجو، فكيعطيو للجسم واحد المناعه وواحد الدفء. الاولى عباره عن واحد حريره الشعير ولا واحد الحساء مشهور في المناطق الجبليه فيه الاعشاب، والثانيه عباره عن مضاد حيوي صنع منزلي بمكونات طبيعيه. بسم الله، على بركة الله. غادي نبدا بالوصفة الأولى اللي هي الشيشة ديال الشعير مطبوخة بالأعشاب المنسمة. هاد الأعشاب معروفة بزاف في المنطقة ديال البهالي، صفرو، فاس وإيموزار كندر. هاد الناس ديال هاد المناطق كيعرفوا داك الخلطة ديال الأعشاب اللي كيسميوها أدفي. فكيف كتشوفوا هنا خديت في الطنجره واحد 2 لتر الماء، خليتها غلات تقريبا. زدت معاها واحد المعلقه حتى ل2 معالق كبار ديال الزيت البلديه باش ما تفيضليش الكوكوط ملي نسد عليها. غادي نضيف معاها القياس ديال الملح على حسب الذوق. انا هنا درت تقريبا واحد المعلقه صغيره، كنعبر بمعلقه كبيره، المهم قياس معلقه صغيره مع مرش ديال الملحه. وطبعا على هادشي غادي نزيد الاعشاب اللي كنهضر لكم عليهم. هاد التخليطه ديال ادفي هي عباره على واحد المزيج كيقوموا به خصوصا السيدات الكبار اللي تبارك الله، الجدات اللي خلاو هذاك الشيء الاصيل للوصفات الاصيليه، فكيجمعوا الاعشاب في وقتها في ايام الربيع. المهم كل عشبه فوقاش كتكون الوقت ديالها كينظفوهم وكيبسوهم في الظل على الخاطر، وكيوليو يخلطوا بواحد المقدار معين ويدقوهم وكيبيعوهم في قنينات بحال هكا. هاد التخليطه فيها بواحد النسبه كبيره في اليوم، زائد اعشاب اخرى بحال مانتا، بحال العطرشه، بحال زوشن، مهم سحتر. ما عرفتش صراحه انا بالضبط الاعشاب اللي كتدخل، ولكن هما عارفين الاعشاب اللي كتدار كامله وعارفين حتى المقدار ديال كل عشبه شحال كيديروا منها باش كيطلع واحد لو غو ستابل. يعني كتشريها هاد العام الاخر كيف كليناها في صغرنا، كيف دابا كنوجدوها حنايا، فكيبقى عندهم نفس المذاق لان كيعرفوا كيفاش يوازنوا داك التخليطه هذيك. هنا غادي نضيف معلقه كبيره من هذا الخليط ديال ادفي. الناس اللي ما كيعجبهمش بزاف العشوب يقدروا يديروا غير نص معلقه. الناس اللي عاود عزيز عليهم العشوب حتى بلا قياس يقدروا يديروا معلقه ونص. المهم داكشي كيبقى على حسب الذوق. انا كندير داكشي المذاق متوسط. في الحقيقه حتى الوليدات كياكلوهم معنا، غير هو باش نكون صريحه معكم، ملي كيكونوا صغارين طبعا ما كيعجبهمش المذاق د العشوب، دوكو ما كياكلوهاش بزاف، خصوصا وانني كندير فيها الثومه كما كتشوفوا. المهم انا كندير بحال هكا، كنحيد لا داك الشتب اللي كيكون لتحت، كنحيد لا داك الجلدات اللي كيطيروا دغيا باش ما يتفرزوا لياش في وسط الطياب. وكنحطهم بحال هكا، نغسلهم مزيان ونزيدهم على هاد العطريه اللي درت، هاد العشوب د ادفي مع الملحه مع الزيت كنضيفهم. فقلت هذا المزيج المذاق د الثومه مع هاد الاعشاب الدراري الصغار في الغالب ما كيعجبهمش، ولكن الا داومناها زعما الصراحه حنا الكبار بعدا راه اكيد كيعجبنا ولكن الا داومناها حتى انا اللي لاحظت مع وليداتي انهم كلما كبروا كلما كيبداو ياكلوها، حتى هما كيستحلاوها. في الاول ما كتعجبهمش، مي مره على مره كيبداو ياكلوا، كيبداو يذوقوا ديك 2 معالق ديك النويس زلافات، كيكملوا زلافتهم الحمد لله. المهم من بعد الثومه، من بعد ما ضفت الثومه خليت غطيت على الكوكوط غير هكذاك بلا ما سديت عليها، خليتها غير عاود شدات الغليه من جديد. وفي هذا الاثناء مشيت وجدت الشيشه ديال الشعير. فصراحه هذه الوجبه في الاصل كتصوب بالزرع اللي كيطيبوه، ولكن انا كنصوبه بالشعير. اولا لان كتعجبني بالشعير، وثانيا ولدي ممنوع عليه الزرع، دونك كنضطر نخدم الشعير. فشيشه الشعير الغليظه متوسطه، المهم اللي بغيتو. كناخذ في هذا المقدار ديال 2 لتر الماء، خديت واحد الكاس ونص ديال العنبه، طبعا دوزت فيه يدي شي شويه. نقيته الا كان فيه شي خشه طايحه ولا شي حاجه، من بعد غسلته في الماء وصفيته مزيان من داك الماء اللي كيكون فيه
فيه داك القشيرات ديال البيبوله بحال الدخاله ديالها بحال هذا. المهم حتى نظفتها بحال هكا كيف كتشوفوا. صافي دابا الان ما عليا من بعد ما غلات لي داك العشوب الادفي مع الثومه مع الزويته مع المليحه في وسط الكوكوط. غادي نضيف التشيشه ديال الشعير اولا البلبوله الشعير، كل واحد واش كيسميها. غادي نضيفها. كاين اللي غادي يبغي يطيبها محلوله يعني ما يسدش عليها. انا الصراحه كنسد باش دغيا كتوجد لي، وراكم عارفين عصر السرعه دونك كنسد عليها. صافي غير كان نزيدها على الخليط. كنخلطها شي شويه. صافي بحيث درت لها الزويته راه ما كتفيضليش، لو كان ما درتش الزيت راه كترجع تفيض. ف كيف قلت لكم هاد الشعير ديجا حتى هو راه صحي، وحتى هو واحد المكون غذائي اللي حتى هو كيعطي الطاقه للجسم، يعني فيه السكريات البطيئه والصحيه والالياف. خلاص ما راكم عارفين الفوائد ديالو، ما نحتاجش نزيد نذكر بهم. ومع ديك التويمات الثومه في حد ذاتها راه مضاد حيوي. كتفاعل مع ديك الاعشاب حتى هي اللي كتسمى لي بلانت اروماتيك ميديسينال، يعني ما كنديروهاش غير على حساب النسمه ديالها وانما حتى على حساب التاثير الطبي ديالها. وكيف قلت راه الدواء البرد. كتعرفوا بان الناس القدام راه كانوا كيعالجوا الرواح والسعله غير بفليو وداك الاعشاب بحال هكا. حنايا مازال بغينا نحيو هاد التراث اللي ورثناه على جدادنا. فكنخدم هكا الاعشاب بهاد الطريقه وكيجيو لذاذين في الحقيقه. عشيوه خفيفه ظريفه. هنا كنحركها حتى كتشد عاوتاني الغليه باش ما تلصقليش، واخا في الحقيقه ما كتلصقش ملي كتكون العافيه مهيله. وغادي نسد عليها مزيان. نحط الصفاره كنخليها يلا واحد 10 حتى لربع ساعه، 10 ربع ساعه كتكون وجدات. داك الثومه راه كتبقى هكاك، ما تخافوش منها، راه كتبقى مجموعه بحال هكا كطيب ولكن كتبقى مجموعه. يعني اللي ما كيبغيهاش ما غاديش ياخذها في الصحن ديالو، صافي غادي ياخذ غير التشيشه ديال الادفي. اذا من بعد ما خليتها داك تقريبا ربع ساعه حليت، صافي كنلقاها طايبه واجده غزاله ما شهيتكم. انا هنايا صبيت واحد صحن غير باش نوريكم. غرفت ديك الراس ديال الثومه راه انا كتعجبني، كناخذها بحال الزريعه داك كل فص كنصوبو بوحدو كتكون طاب، كيجي بحال اون بوماد كتولي ديك الثومه بحال اللي كنديرو في الرفيسه. المهم راكم عارفينها. ودرت لها واحد الطريقه ديال القامه غير باش تعطي دابا الالوان، لان الكاميرا جات شاحته بلا داك الوريقه ديال القامه غير المنظر. وكتلاحظوا واحد البقعه صفراء في الوسط، هذيك السمينه. صراحه انا في الوقت اللي كنا كناكلوها مع جداتي الله يرحمها والله يرحم الاجداد كاملين وموتى المسلمين، كانوا كيديروا فيها السمن. وانا بقيت محافظه على هذه القاعده، فكندير واحد الراس معلقه ديال السمن غير في زلافتي، لان ما كيعجبهمش هما وليداتي السمن بزاف. كندير في زلافتي كيجي رائع. ورافقتها بهاد الكرموسات بصحة وراحة أدفي. وندوز مباشرة للوصفة الثانية اللي قلت لكم في الأول الفيديو، اللي هي هاد المضاد الحيوي المنزلي طبيعي 100% بمكونات بسيطة موجودة في كل دار. كنوجدوه هكا وكنخليه في شي بلاصه بعيده على الضوء على ما كيتفاعلوا العناصر، تقريبا واحد 3 حتى ل 4 السيمانات كيكونوا تفاعلوا العناصر ما بيناتهم. كنبدا في الاستعمال ديالو، فهو مزيان بزاف للسعله في هاد الايام ديال البرد والترويحه. كيعطي واحد المناعه، وهانتوما غتعرفوا علاش ملي تعرفوا شنو فيه. وايضا مزيان للتسممات عموما، بحال دابا ملي كيكونوا خارجين بوليداتنا ياكلوا في الزنقه ولا هكا كتخاف ياكلوا شي حاجه اللي تضرهم. الا كانوا كيتناولوا هاد الانتيبيوتيك هذا فراه كيقاوم معاهم التسممات. وبصفه عامه هو مزيان حتى للجهاز الهضمي، فمن غير الامراض ديال الصدر وديال السعله وداكشي، مزيان حتى الامراض ديال الجهاز الهضمي اللي عنده مشكل في المصارن، مفيد جدا. هذا المضاد الحيوي المنزلي كيف كتشوفوا فيه مكونات سهله وبسيطه. خديت هنا واحد 3 ديال الرز ديال الثومه كبارين، نقيتهم وجدتهم هكا. كاين اللي الصراحه كيطحن حتى الثومه او يحكها، كاين اللي كيخليها بحال هكا.
معاهم خديت عاوتاني واحد الكميه هكا، واحد 4 كيلو حتى نص كيلو اللي بغينا، المهم على حسب الاناء اللي غادي نديرو فيه هذا الخليط. خديت واحد شويه ديال الكرموس يابس، درتو تفور شويه، غير بحال اللي كيتغسل، بحال اللي كيرطب شي شويه. وكاين اللي كيفور الثومه مع الكرموس حتى كيطيبوا بجوج، وعاد يطحنهم وكيدير على شكل واحد يعني بحال واحد العجينه ديال الكرموس والثومه، وكيضيف عليها الزيت. انا ما كيعجبنيش بحال هكا، خصوصا الدراري ما كيقدوش ياكلوا لي الثومه، يعني بالسيف كياخذوا لي داك الزيت بالمذاق ديال الثومه. مازال الكرموس ما عندهمش مشكل كياكلوه، ولكن الثوم مع الدراري الصغار ما كتليقش. ف يعني بمجرد ما كتفاعل الثومه مع الزيت، دايوغ الا شفتو في ديك الصوره اللي دازت، الثومه ما كتبقاش باينه، لان تيلمون بحال اللي كتذوب. كتبقى تضعف شويه بشويه في وسط ديك الزيت حتى كتولي فريمون رقيقه. والفوائد ديالها كتولي في الزيت كتولي كلها ثومه. دايوغ مزيانه حتى للشعر اللي كيقدر يداوم هذا الشيء طبيعي بزاف، راه تقدر تاخذ من داك الزيت النيت من غير انها تتناولها تاكلها كمضاد حيوي، وانما تخدمها تشقيقه للشعر، فهي كتحافظ على الشعر من التساقط عموما، وكتقوي الشعر للي كيقدر يداوم هاد الوصفات. نرجع كيف قلت، فورت شويه ديال الكرموس ونقيت الثومه وصافي، ما كنحتاجوش شي حاجه اخرى. ملي كنبغي نعطيها لوليداتي نقدر نعطيهم غير ديك الزويته اللي كتكون طلقات فيها هاد العناصر، ونعطيهم كريميصه من موراها. نقدر نعطيهم الكرموسه بوحدها على حسب الحاله. دابا الا كانوا مثلا مرضين بزاف كنعطيهم الزيت، لان داك الزيت اللي كتكون طلقات فيها العناصر هي في حد ذاتها الانتيبيوتيك. وداك الكريميصه غير باش كيحليو، باش كيحيدوا المذاق من موراها. سينو الا كانت غير وقايه كنعطيهم بالفشوش اللي بغاو. صافي غير كيكونوا واجدين عندي ديك التويمه مع ديك الكرموس مفوره بحال هكاك، راه ما كنخليهاش طيب بزاف، كنخليها الصراحه شاده راسها. كنديرها في قرعه معقمه ديال الزاج، كنفرش تفريشه ديال الكرموس. المهم حتى يتنعمر شويه، عاود نولي نزيد عليها ضريصات ديال الثومه ونغطيهم تاني بالكرموس حتى كنستمر بنفس الطريقه حتى كنعمر القرعه اللي فين غادي نخلي ديك المضاد الحيوي. ما نقدرش نقول لكم راني كندير واحد المقادير مضبوطه، زعما بحال هكا نقولوا مثلا كرموسه بدرس ديال الثومه ولا شي حاجه بحال هكا، ما كاين والو من هادشي. طبعا كيف كتشوفوا كنهز اعتباطيا واحد شويه ديال الكرموس، كنولي نحط فوق منه شويه ديال الدروس ديال الثومه، وكنستمر بنفس الطريقه بلا ما عنديش شي مقادير مضبوطه. ونفس الشيء حتى بالنسبه للزيت اللي غادي نضيف من بعد، فما عنديش مثلا نقول قدا وقدا الكرموس خاصه قدا وقدا الزيت، او قدا وقدا الثومه خاصه قدا وقدا الزيت. انا ما كان صراحه ما عنديش هادشي مضبوط هكا. عندي داكشي غير ديال عينك ميزانك، وشويه شويه من الحاجه وصافي. فغي كنسالي داك القريعه كنعمرها. انا ديما كنوجد قريعه هكا ديال الكيلو د العسل. في الحقيقه هذه كان عندي فيها العسل، هذيك القريعه ديال العسل هي اللي غسلت وعقمت، وهي اللي فيها كندير هادشي. صافي كنعمرها مزيان بالثومه والكرموس كيف كتشوفوا. وملي غادي نسالي غادي نزيد الزيت ديال العود البلديه 100%، اللي حتى هي كتكون من مصدر ثقه، ولا طحنينها على يديكم، لان الزيت حتى هي فيها باكتها في هاد الحالات ديال السعله وداك الشيء. دايوغ راه كاين اللي كيبقى يدهن الصدر بداك الزيت البلديه بوحدها. وعلى فكره حتى هذا الخليط هذا ملي كيتفاعل مع بعضياته من غير اننا كنشربوه بالمعلقه، داك الزويته وداك الشيء، نقدروا ناخذوا شويه وندهنوا مثلا. غير هو الدهين انا الصراحه كنخاف منه، خصوصا للدراري الصغار، لان كيسخن الصدر بزاف، وغالبا في الليل كنديروه والدراري كيتعراو، كيصدق المفعول عكسي. يعني خصنا نحضيو الدراري ما يتعراوش. صافي من بعد ما عمرت القرعه غطيت عليها بالزيت، يعني عمرتها بالزيت مزيان، سديتها مزيان، وغادي نخليها في واحد المكان بعيد على الضوء واحد المده على الاقل 3 الاسابيع حتى ل 40 يوم، على ما كتطلق ديك العناصر مع بعضياتها وكتفاعل مع بعضياتها. شتي الثومه اللي كتشوفوا هكا كبيره وبيضه كتولي صفراء بحال اللي مايله للقهوي، كتضعاف بحال اللي كتيبس
المهم كتطلق داك الجلد ديالها في الزيت، لان الزيت كتولي كلها بالريحه الثومه. ولكن طبعا هذيك الفائده، هذاك الريحه هي عباره عن الفائده ديال الثومه مع الزيت مع الكرموز. كناخدو بالمعلقه بحال السيرو، لا الكبارين ولا الصغارين ولا لي بيبي. بعد السعله مفيد جدا. وايضا لحالات الامساك اللي يقدر ياكل حتى الثومه والكرموس راه مزيان. وايضا التسممات الغذائيه، الله يحفظ الوليدات كاملين والله يشافي الجميع ويرزق الجميع الصحه والسلامه. كنتمنى يكون هذا الفيديو يعجبكم ونفعكم. خليت لكم راحه الله والى اللقاء.